سلام البنات، مرحبا بكم معايا في لو جاردان دو تيتا. اليوم غادي نبدا لكم باول وصفه وهي السفنج. غادي نديرها لكم على الطريقه تاعي انايا. دونك انا نديرها انا فاصون. نحتاجوا الفارينه، السكر، خماره تاع الخبز والملح والماء. دونك نبداو المقادير على بركه الله. دونك هنايا نحتاجوا الثلاثه. دونك تبغوا توزنوا كيما تبغوا، سواء توزنوه بالكيسان سواء بالغرفيه سواء بلي كوب. انا غادي نوزنها بين هذا. دونك هادو البنات سي دي كوب تاع 250 مليلتر. جو سي با سي فو بيان او با. الاضاءه فوالا ان كوب دو 250 مليلتر. غادي نعبر بين هذا ثلاثه. دونك نحتاجوا ثلاثه. وإلا عبرتو بالكيسان عربرو 3 كيسان تاع فارينه. دونك نحتاجو 3 تاع لي كوب. غادي نديرها هايا باش ما تجينيش وحده طالعه على وحده. دونك نحتاجو 3 تاع لي كوب ولا 3 تاع الكيسان ولا 3 تاع الغرف. دونك وحده، زوج، فوالا، ثلاثه. فوالا 3 تاع لي كوب ولا 3 تاع الكيسان ولا 3 تاع الزلايد. دونك اون ا بيزوان دو 3 كوب ou bien 3 verres ou bien 3 بول دو فارين. هنايا جو فير ان بتي ترو. دونك ندير هنا شويه ثقب هكا، نحفر لها شويه. ونحتاجو المغرف كبيره تاع الخماره الفوريه تاع الخبز. دونك اون ا بيزوان اوسي une grande cuillère à soupe de levure boulangère. Voilà. Et on a besoin aussi de un verre, une cuillère. On a besoin aussi une petite cuillère à café de sucre. Donc مغرف صغيرة تاع سكر. هادو هما المقادير اللي نحتاجوهم. والملح ما نديروش دابا، نقدروا نزيدوه من بعد. ونحتاجو اوسي اون بيزوان دو لو تياد. دونك الماء دافي. ها ولا انا الماء تاعي دافي راه هنا واجد. ونبداو على بركه الله. درك هنايا ندير هكذا، ونبدا نخلط. بسم الله. Donc quand vous voulez, soit vous voulez travailler dans le robot تقدروا تخدموا فيه في الروبو، بغيتو تخدموا بيديكم خدموا بيديكم. انا نفضل نخدمه بيديا. moi préférence pour moi, je préfère le travailler avec mes mains. Comme ça je peux savoir la texture de la pâte comment elle est. فوالا نبغي نخدمه بيديا باش هكا نعرف لا تكستور، نعرف العجينه كيفاش تكون عندي. علما ان العجينه خصها تكون جاريه، ما تكونش قاصحه بزاف، ما تكونش كاع قاصحه، بليتو تكون جاريه العجينه. ما باش هكا من بعد تخدموها فاسيلمون وتكونوا السفنج تاعكم فاسيلمون. وكل واحد وطريقته. انا ما نديرهش في الساشيه ونبلع عليها ومن بعد نعاود كل واحد وطريقه تاعه. كاين اللي يديرها في الساشيه ويبلع عليها ويخليها تريح ومن بعد يعاود يحل الساشيه يلقى العجينه تاعه يعني مخدومه. انا نبغي نخدمه بيديا ونخدمه غير هكا غير بسياسه ونلم العجينه تاعي. هكا. وما غاديش ندلكه كيما ندلك الخبز، يعني ما ندلكهش هكا، غادي نخدمه هكا بسرعيه. سا جوست كوم سا. شوفوا البنات كيفاش غادي يجي. فوالا البنات كيما راكم تشوفوا فيا راني نلمه غير بشويه. درت هذيك شويه تاع الماء وراني نديره بهاد لا فاصون. فوالا هذا ما كان. ونقعد نخدم فيه بالسياس غير هكا. فوالا كيما راكم تشوفوا. نزيد نقدمها عندكم. العجينه تجي مطلوقه ما تجيش قاصحه، غير هكا. ونقعد نخدم به بصبعيات، نخدم به حتى لاباط تاعي تتجانس وما نزيدلهاش الماء. شوفوا درت غير الخطره الاولى اللي درت شويه تاع الماء، لميت شويه العجينه تاعي وعاود درت شويه وصاي. ونقعد هكا نخدمها بيديا. العجينه تجينا جاريه راهي مليحه. وعلما ان درك ما درتش الملح، درت غير الخماره والسكر والفارينه وراني نلم في نضرب في عجينتي.
بلا ملح. الملح نديره من بعد، يعني فوالا شوفوا كي تجي لاطاط تجي مليحه. دروك غادي نخليها تريح 10 مينوت، نخليها تريح 10 مينوت ونعاود نزيد لها الملح ونعاود ملي نضربها معاكم شويه وتشوفوا من بعد النتيجه. فوالا البنات بعد ما خليتها تريح واحد 10 مينوت دروك غادي نعاود نعري عليها نزيد لها الملح ونعاود نخدمها شويه. شوفوا كيفاش غادي نخدمها. الملح كل واحد يدير على حسب الرغبه تاعه. وغادي نعاود نزيد لها شويه تاع الماء كيما هكا باش ندخل هذاك الماء ونعاود ثاني نخدمها. شوفوا كي تجي خفيفه. فوالا شوف غادي نقدم لكم. شوفوا شوفوا الفقاعات اللي راهي دير فيهم العجينه. شفتوها بورطون دربتها غير بيديا. شوفوا العجينه كي تجي، العجينه تجي هكا ملساء هكا تجي جاريه وما تخافوش منها باسكو من بعد غادي كي نخدموه بشتي تاع زيت. هانا البنات شوف ها بدا يدير لي الفقاعات غير وحده بورطون راني عاده ما درتهاش يخمر. فوالا ودروك نخليه نلمه كيما هكا ونخليه يخمر على حال. شوفوا كيجي، شوفوا راني عاده ما درتهاش يخمر. شوفوا بدا يتفاعل. دونك هنا غادي نغطيه ونخليه يخمر على حاله ونتلاقاو ان شاء الله البنات من بعد كي يخمر لنا العجين تاعنا. فوالا البنات بعد ما خمرت لي العجين غادي نوري لكم كيفاش تنفخ وطلع ليه رغبه. دونك شوفوا العجين تاعي كيفاش اخمر وتضاعف في الكميه. فوالا دونك انا هنا وجدت بلاطو كما راكم تشوفوا البنات. وجدت بلاطو راني حاطه تحت وجدت هنا فتيته تاع زيت باش هكا ندخل يديا فيهم ونبدا نقطعه فيه بتيت بتيت. الا بغيتو للمبتدئات الا بغات تعرف بلي البغري تاع السفنج تاعها لاجا شباب تسي حبه الاولى دونك تقطع وحده وتكون دارت الزيت. علما ان راني دايره الزيت تحمى راني دايره زوج نقالي تاع الزيت، وحده دايره فيها غير شويه تاع الزيت والاخرى دايره فيها كميه معتبره من الزيت. الكميه الاولى اللي راني دايره فيها غير فتيته تاع الزيت غير باش يبدا السفنج تاعنا يطلع ويتنفخ في لي كوتي ويدير هذاك الفقاعات تاعه. اون فوا نشوفه طلع بيان نرفده ونعاود نحطه بنفس الطريقه في المقله الزاوجه ونخليه يكمل النفخ تاعه. غادي تشوفوا معايا من بعد كيفاش غادي ندير. بسم الله دروك شوف خفيف مي خفيف يجي خفيف. دونك انا غادي ندير هكذا يديا فتيته تاع الزيت باش هكا ما يغبنيش يقطع لي فاسيلمون. ونبدا نحط فوالا البنات. فوالا انا قطعتهم درتهم شويه حبات متباعدين. فوالا فوالا البنات هادو هما كي قطعوا لي. دروك غادي نفوت ديريكتومون المقله علما ان المقله تاعي راني دايرتها تحمى. دونك البنات كيما راكم تشوفوا راني دايره هنايا جوج مقالي. دايره مقله الاولى هذه فيها بزاف الزيت وهذه فيها غير شويه. ودروك غادي نبدا نخدم قدامكم. غادي نرفد الحبه الاولى تاعي كيما هاك وغادي ندير فيها الثقب. ها شوفوا البنات ندير فيها الثقب كيما راكم تشوفوا هكا ثقب. وغادي نرفدها بسم الله ونحطها في المقله الاولى. دوك تشوفوا غادي تبدا ديري الفقاعات تاعها. نرفدها كيما هاك كيما راكم تشوفوا البنات ونحطها عاود في المقله الزاوجه ونخليها تكمل نسبه. نزيدها شويه تاع الزيت ونخليها تطلع كيما راكم تشوفوا البنات. غادي نقدم لكم الصور. فوالا البنات كيما راكم تشوفوا شوفوا كرا يتنفخ
غادي نعاود ندير واحده اخرى حاضره قدامكم وتشوفوا البنات كيفاش غادي يجي منفوخ. فوالا شوفوا هكا البنات نرفدها. شوفوا البنات شوفوا كيجي منفوخ. شوفوا كيفاش يجي منفوخ. شوفوا البنات شفتوا كيف يتنفخ على حاله حتى هادو كاع ينشفوا. عاد نقلع وندير في المقله زوجه. هيك المقله زوجه راهي معمره بالزيت. فوالا البنات فوالا البنات السفنج تاعنا راه وجد. وهذا هو السفنج تاعنا راكم تشوفوا فيه كي جا ما شاء الله. جا كاع مبوق. قلت لكم بلي يجيكم بمقادير هايله. وغادي نحل وحده قدامكم وتشوفوا. شوف يعني ما معجن ما والو. شوف تفشفش وحده. تشربوه مع براد اتاي. شوفوا لاباط ولا اروع. يجي خفيف ما يجي لا معجن من الداخل لا والو. شوف يجي بريسك خاوي. ان شاء الله لاغوسه تاع اليوم تكون عجبتكم وتجربوها وتشربوها مع براد اتاي. ان شاء الله تجيكم بالصحه والراحه. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر مع غوصات واحد اخرين ومع اولاد ان شاء الله واحد اخرين ان شاء الله.